السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال وبصحه جيده يا ربي. كي دايرين مع هذا البرد؟ ياك كلشي بخير. قبل ما نبدا معكم هذا الفيديو كما العاده تنصلوا على سيدنا وسيد الخلق اجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم جبت لكم واحد الفيديو في الوقيته ديالو لكل شي تيشكي منه، كل شي مريض من هذا الريح، هذا كل شي الناس مرض. الله يعفو على الجميع يا ربي، تعفو علينا وعلى الجميع يا ربي. ما نطولش عليكم. هذا الفيديو اللي هو واحد الوصفه درتها، كنت مريضه بالكحه وهي اللي نفعتني بزاف بزاف بزاف. ما نقولش لكم شريت السيرويات، مشيت عند الطبيب ما قدر ليا والو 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 والو، عييت نشرب في الدويات. هاد الوصفه نفعتني وقلت لي ما نشاركها مع المشاهدين. هاد الوصفه بجوج حوايج يقدروا عندنا في الدار وما ننتبهوش ليهم. شحال من حاجه ما تنكونوش عارفينها. هاد المكونين هما الحليب حسب الشخص، هو اللي بيشرب، اللي بغى الدواء ولا معاه الناس ولا على حسب اللي بغيتي. هذا الحليب عادي مع السانوج. الكل تعرف السانوج، ولكن رغم ذلك غاديين حيت كاينين الدول اللي ما تينطقوش ليه السانوج. ها هو كي داير، حبيبات كحيلين ورقاق. هذا قبل ما ندقوه، غادي ندقوه وغادي عاد نديرو في الدواء. هادو هما المكونين اللي ينفعوني في الكحه. اللي كنت ما نقدش بلا ما ندخل معكم للتفاصيل، وانما اللي كانت تزعجني بزاف بزاف بزاف، تتكحي بزاف. ما تنضل نكح، ما نقولش لكم وصافي. اللي اللي تتخليك بعض المرات، عز الله المشاهدين، تتخليك حتى الماكله اللي كليتي ما تتخليهاش في كرشاك، وخصوصا الدراري الصغار مساكن. هاد المكونين غادي تجربوهم وغادي تردوا عليا في لي كومونتير. السانوج والحليب، هاد جوج مكونين هما اللي غادي يهنوا وليداتك من هاد الكحه. راكم عارفين دروك هاد البرد قاصح بزاف وتتشدنا الكحه. تنشدوا هاد جوج حوايج اللي هما السانوج والحليب. تنشدوا الحليب ونديروه في شي اناء اللي غادي نوضعوه فوق النار. غادي نديرو في الكاسرونه، غادي نضيف عليه معلقه تاع السانوج من بعد ما طحنتها، اولا تدقوها في المهراز اللي عندكم ولا مولينيكس، مهم يكون مدقوقه. هاد كاين اللي يقول لها السانوج، كاين اللي يقول لها الحبه السوداء، كل واحد اش يقول لها. مهم هاد السانوج راه حبيب بزاف بزاف بزاف. ان الانسان شحال من حاجه ما تيعرفهاش تيندم علاش ما عرفهاش. وان راه كاين اللي تيشري قوه السيرويات وما ينفعوه بوالو. تتشدي لالا هاد السانوج من بعد ما دقيتيه، تتهزيه بالمعلقه وتتزيديه على داك الحليب قبل ما تشعلي ليه النار. شوفي علاش غتقدي. انا هنايا هاد الكاس كبير غادي ندير معاه 2 معالق. ها هو 2 معالق. غادي نشعل ليه النار باش يطلق فيه السانوج. غادي نشعل فيه، ما غنخليش انا تا يفيض عاد نزيد عليه السانوج. غادي علاش؟ باش هاد السانوج يطلق لينا المفعول ديالو. ما حد الحليب هو تيسخن وتيبغي يطلع يفيض، تيكون طلاق لينا المفعول ديالو هاد السانوج. غادي نشعل ليه فوق النار ونبقى نحرك باش يندمج لينا السانوج مع الحليب. غادي نشعل ليه هنايا ونقص ليه شويه باش ماشي دغيا يفيض لينا، ونحركو مزيان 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 تيندمج لينا
السانوج والحليب. غادي نخليه حتى يفيض ونتلاقى معكم. وهذا هو الحليب اللي طيبت معكم، اللي فيضت معكم مع السانوج او الحبه السوداء. حيت معروفه بالحبه السوداء. السانوج تعرفوها المغاربه، الناس اللي على برا، اللي في الخليج ولا في على برا ما تعرفوش، حيت كل بلاد شنو تتقول الحاجه. بحال حنا تنعيطوا ليه السانوج، هما يقدروا شي حاجه اخرى. يعني الحبه السوداء، لحقاش الحبه السوداء معروفه. وكيف نقول لكم، وهذا هو السانوج. هذا هو الدواء ديالك، ديال الكحه ليك ولوليداتك ولعائلتك واللي عزيز عليك كاع واللي مرض ليك. تقدري الا بتعطيه لوليدك وبغيتيه ياخذو، مش راه ما تيبقاش زعما، راه ما تيبقاش باين اللي تقولي راه ما غاديش يشربوا ليا. ها راه ما تيبقاش باين. تقدري تحلي بسكيكرا ولا تحلي بمعلقه ديال العسل. انا غندير معاه واحد المعلقه ديال العسل، ها هي نحركها مزيان. وهذا هو الدواء ليك ولوليداتك. لا بعض المرات راه بلا ما نلجؤوا للصيدليه للطبيب، راه تيكون الدواء عندنا غير في ديورنا، وشي حاجه اللي ساهله ومفيده. والله الاخوات، لا من الاستعمال الاول، غادي ترحميني عليها وغادي تردوا عليا في الكومونتير. في الاستعمال الاول حيدت، صبحت بخير بحال كنت نكذب، الكحه وقفت ليا. عاد زدتو نهار اخر بحال كنت نكذب، الحمد لله اللهم لك الحمد. كانت الكحه عندي ناشفه، تنحس بالحلق ديالي ناشف بحال مجروح وصدري. ملي خديت هاد الكاس ديال الحليب بحال كنت نكذب. حتى لا شفتي ما غاديش ياخذوه ليك الوليدات، تقدري تصفي في الصفاي، باش حتى لا كاينين شي حبيبات ولا شي حاجه بانت لك بتعطيه اللون وما غاديش ياخذوا ليك، صفيه عفوا في الصفاي. راه بيكون المفعول ديالو من طبيعه الحال طلاق ملي كنا درناه فوق البوطه مع الحليب. وتنتمنى الشفاء للجميع يا ربي، وما تنسوناش بلي لايك وابوني وشي كومونتيرات زوينين بحالكم. وتنتمنى الشفاء للجميع يا ربي. ونخليكم